قالت السيدة زينب عليه السلام إلى الإمام العباس: في أمان الله زينب صلت، في أمان الله زينب سويت، يا أبو فاضل خل عينك عالجفوف. في أمان الله زينب سويت، يا أبو فاضل خل عينك عالجفوف. أعتذر أعتذر أعتذر، فعينك السهم بها. في أمان الله زينب سويت، يا أبو فاضل خل عينك عالجفوف. ها أخوي، أعتذر أعتذر، عينك السهم بها. يا أبو قصة العمدة الطفوف، يا أبا الفضل، يا أبا الفضل لما هذا الفراق، يا أبا الفضل لما هذا الفراق، بعمره ما سامع نحر عاف الجروح. في أمان الله زينب سويت، يا أبو فاضل خل عينك عالجفوف. ها أعتذر أعتذر، عينك السهم بها، أعتذر عينك السهم بها. يا أبو قصة العرقة وروى الطفوف، يا أبا الفضل، يا أبا الفضل لما هذا الفراق، بعمري ما سامع نهر عاف الجروف. الورد دون الماء يذبل يا أخي. قل عباس، الورد دون الماء يذبل يا أخي. الليل لو ما بي قمر متروس خوف. الورد دون الماء يذبل يا أخي. الليل لو ما بي قمر متروس خوف. إن الرجال تقاس بخشونة كفها. بس انتبه لنا، إن الرجال تقاس بخشونة كفها، وانت مو بس خشنة، شامرها الجفوف. عباس، تخيل انت بعد اخت وتولع اخوها وغصب عنها تروح، يعني شو تسوي؟ ليش تحكيها؟ هي وعطار الناقه تسولف له، تقول له في امان الله. تخيل انت بيجي الحاله شلون تسولف وياه، شلون تحكي شنو يطقها، يضربوه قدامها. قل له في امان الله، في امان الله زينب سويت، يا ابو فاضل خل عينك حالجفوف. اخويا ما تذكرت اكو سهم بعينك، هي بمن توصي الخيام حرقوها، الاطفال الحرام سبوها، كل شيء ما بقى بس الجثث وبقت جفوف فوق النهر. شو تقول لي؟ تقول لك في امان الله زينب سويت، يا ابو فاضل، يا ابو فاضل خلي عينك عالجفوف. ولو تذكرت عينه بيها سهم، شو تقول له؟ تقول له ها اعتذر اعتذر، عينك السهم بها، اعتذر عينك السهم بها. يا ابو قصة العرقة وروى الطفوف، يا ابو قصة العرقة وروى الطفوف. يا ابا الفضل، يا أبا الفضل لما هذا الفراق، يا أبا الفضل لما هذا الفراق، بعمره ما سامع نهر عاف الجروف. الورد دون الماء يذبل يا أخي. الخيمة دون القمر ها متروسة خوف. ترجع شو تقول له؟ شافت الشمر يطقها وها، تقول له أن الرجال تقاس بخشونة كفها، وانت مو بس خشن، إن الرجال ان الرجال تقاس بخشونة كفها، وانت مو بس خشنة، شامرها الجفوف. يا من رأى، اسمع اسمع هذا البيت، تقول له يا من رأى الجيش، الجيش كله، يا من رأى الجيش بعينه حرمة. شاف الإمام العباس، شاف الجيش كله بعينه حرمة ذاك الوقت. تقول له يا من رأى الجيش بعينه حرمة، وانت ها انت وعينك يشوفونك صفوف. يا من رأى الجيش بعينه حرمة، وانت وحيدك يشوفونك صفوف. يا ابو راس الحار يا حزام الحسين، يا ابو راس الحار يا حزام الحسين، الخلى سهم بعينه خاطر ما يشوف. ايش ما يشوف مولاتي؟ اختبس بيا وايديها. خويا دولا دولا خويا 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 علت علت ما ظن يحصل دولا دولا، واسمع نار بقلبي خويا دولها دولا، شلون بجدفها وافتر دولها، وانا حجاب الستر يتغشلي. خويا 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 هم ترجع لي يا مذبوح، لا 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 لا، وعلى فراقك دليل بلوح. لولا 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 نحر عبد الله مهد الساير، لولا لولا لحد ما قطع قماط البدين. يا ابو راس الحار يا حزام الحسين، يا ابو راس الحار يا حزام الحسين، الخلى سهم بعينه خاطر ما يشوف. اختمس بي وايديه هم كتفات، المتن كعبه والسياط عليه تطوف. يا ابو راس الحار وحزام الحسين، الخلى سهم بعينه خاطر ما يشوف. اختمس بيه وايديها مكتفات، المتن كعبه والسياط عليه تطوف. هاي اللي مقصر خلق زينب تعال اخوي، هاي اللي مقصر خلق زينب تعال، نادتك عباس وينك بعد اخوي. هاي اللي مقصر خلق زينب، ها عباس يا اللي مقصر خلق زينب تعال، نادتك عباس وينك يا ابن ابوي. شو تقول له؟ شو هالبيت؟ تقول له ليش قايدني الشمر وياه اخاف، ليش امشي ويا الشمر جا هو اخوي. اخ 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 يا ابو فاضل، خويا خويا خوار خوار خوار، ويا هنيال هيل عندها خوار خوار، خويا وما يوم تنهار، ما يوم تنهار، تعيش بدلنا وما يوم تنهار. خويا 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 ويا محلى يا محلى الخيت، الخت لو عندها خوان خوان، تعيش مدللة وما يوم تنام. خويا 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 عطر فراق الشمل بيك، أشوف بنظرتك غصة.